هلو حبايب، شلونكم؟ رمضان كريم عليكم. اليوم راح اقدم لكم سلطة الشونذر الصحية والمغذية. طبعا مكوناتها جدا بسيطة وان شاء الله متوفرة في كل بيت. عندنا هنا الشونذر، سلكته بهذا الشكل وقطعته على شكل مكعبات، وعندنا رمان وبرش ليمونة وعصرت الليمونة بهذا الشكل، او اذا يعجبكم نارنج، وعندي كرفس او معدنوس. مكوناتها جدا بسيطة، سلطة مغذية ومفيدة للصحة وخاصة لمرضى فقر الدم. هسه راح نبدي نخلط كل المكونات مع بعضها. هسه حبايب خلينا الشونذر، هسه راح نضيف له الرمان وبرش قشرة الليمون، وراح اضيف الكرفس او المعدنوس، واضيف عصير الليمون حامض او النارنج، ونخلط كل المكونات. وشوفوا لي الالوان ايش قد حلوة. راح اضيف بعد حامض او نارنج، وهسه راح نقدمها بصحن التقديم. وهذا شكل النهائي سلطتنا الصحية والمغذية. أتمنى تجربوها وتعجبكم، ولا تنسوني باللايك والاشتراك، وضغطوا على الجرس حتى يوصلكم كل شيء جديد من مطبخ سهى. ومليون عافية، رمضان كريم على الجميع.